اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم، اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى سدر العلا نور الهدى، كحف الورى مصباح الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم والله عاصمه، وجبريل خادمه، والبراق مركبه، والمعراج سفره، وسدرة المنتهى مقامه، وقاب قوسين مطلوبه، والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين، شفيع المذنبين أنيس الغريبين، رحمة للعالمين، راحة العاشقين، مراد المشتاقين، شمس العارفين، سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغلباء واليتامى والمساكين، سيد الثقلين، نبي الحرمين، إمام القبلتين، وسيلتنا في الدارين، صاحب قاب قوسين، محبوب رب المشرقين ورب المغربين، سيدنا جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين، أبي القاسم محمد بن عبد الله، نور من نور الله، نور من نور الله، يا أيها المشتاقون بنور جماله، صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत ही सोना अंदाज और दरूद ताज यकीनन तुसी समात फरमाया। अल्लाह तबारक व तआला साडी इस हाज़री नूं कबूल व मंजूर फरमाए। जिन्ने भी